Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Donc, le cours d'aujourd'hui est sur les fonctions et les procédures. Donc, qui m'a déjà? Donc, jusqu'à maintenant, tous les algorithmes que nous avons étudiés étaient constitués d'un seul bloc, le bloc principal. Donc, si vous vous rappelez bien, l'algorithme تاعنا من قبل كان يتكون من l'entête اللي هي l'algorithme, le mot-clé algorithme et le nom de l'algorithme تاعنا, la partie déclaration اللي فيها les constantes, les types شفنا les enregistrements et les types énumérés, et les variables prédéfinies اللي هما les types entiers, etc. D'accord. Ensuite عندنا le corps تاع l'algorithme تاعنا. هذا le corps تاع l'algorithme تاعنا حنا نسموه يا اما la partie instruction ولا نسموه le bloc de l'algorithme ولا نسموه حنايا le bloc principal. عندنا un seul bloc jusqu'à maintenant في l'algorithme تاعنا. D'accord. Donc, mais parfois il arrive qu'on utilise des traitements similaires à des endroits différents. يعني نسمعوا نستعملوا les mêmes instructions في des endroits différents. Par exemple, un exemple très simple, l'exercice تاع الفاكتوريال. Donc un algorithme qui calcule le factoriel d'un nombre entier. Par exemple, غادي نحسبوا الفاكتوريال تاع le nombre تاعنا 5. اش غادي ندير؟ غادي نديكلاري une variable اللي هي le compteur تاعي i, نديكلاري une variable اخرى نسميها f. داكوغ اللي هي غادي ندير فيها لو ريزولتا تاعنا الفاكتوريال تاعنا. سي بون. اش غادي ندير هنايا فور i égale à 1 point virgule i inférieur ou égal à 5 point virgule i plus plus. واش غادي ندير هنايا f reçoit f fois i. C'est bon, صح. On doit, donc je suis obligé d'initialiser avant la valeur de f. Donc غادي initialiser f تاعي في 1 et à la fin je vais afficher le résultat تاعي après la section for ou le bloc تاع la section for تاعي print f pourcentage d et ensuite la valeur qui se trouve dans la variable f. Donc هذا après l'exécution تاع هذا البروغرام اش غادي يعطينا؟ غادي afficher لنا le factoriel تاع 5 اللي هو 120. C'est bon. Donc maintenant imaginons عندنا un autre problème. Donc on doit calculer par exemple la somme تاع factoriel de 5 plus factoriel de 7 plus factoriel de 9. Donc la somme تاع factoriel de 5 اللي هي هايله غادي نديرو هنايا الكومونتير. ها هي نكتبوها هنايا factoriel s est égal à 5 factoriel plus 7 factoriel plus 9 plus 9 factoriel. C'est bon. Ça y est. كيفاش غادي ندير؟ Donc je suis obligé باش نكالكولي باش نحسب 5 factoriel, ensuite 7 factoriel, ensuite 9 factoriel et à la fin je fais l'addition. Donc اش غادي ندير هنايا؟ غادي نزيد هنايا لا فاريابل تاعي s. صاي s تاعي اش غادي ندير لها؟ غادي انيسياليزيها في الزيرو. صاي دابا انيسيال تاعها وغادي نبدا نخدم جديد. هذا غادي نكومونتيه ندير لها كومونتير. صافي دير كوا ان كومونتير صافي دير تعليق يعني بارتي ولا des explications pour ce que je suis en train de faire في l'algorithme تاعي. d'accord. واش غادي ندير هنايا؟ حسبت الفاكتوريال دو 5. صاي اش غادي ندير هنايا؟ ندير s reçoit s plus 5. دونك لحد الان s reçoit s plus f. لحد الان اش غادي يدير لي البروغرام تاعي؟ غادي يحسب لي الفاكتوريال تاع 5 ويحطه في الاس. سي بون. غادي نزيدو حنا نحسبو من جديد الفاكتوريال. ها هو الفاكتوريال تاعنا راه يبدا وها هو راه يكمل لافيشاج تاعه وياجوتيه للاس. اش غادي نديرو حنايا؟ غادي نعاود نكوبي غير هاد لي انستركسيون ونعاود نديرهم دوزيام فوا. ها هو سيت فواسي غادي نحبسو عند 7 وجمعناه ثاني مع الاف. دونك اش غادي يدير الاولى؟ غادي يحسب لنا الفاكتوريال دو 5 يافيشي لنا الريزلتا تاعنا
ensuite ياجوتي لنا الفاكتوريال تاع 5 للاس صحيح. ensuite يعاود ينيسياليزي الاف في الان، يعاود يحسب لنا الفاكتوريال من 1 تاع 7 داكور، يافيشي لنا الفاكتوريال دو 7، غادي اجيوتي لنا الريزولتا للاس، الاس راه فيها ديجا الفاكتوريال تاع 5، ويافيشي ويزيد لها الفاكتوريال تاع 7، نعاودو لا ميم انستركسيون ها هي اون دوزيام فوا، نعاود انيسياليزي الاف تاعي في الان، ونبدا من اي ايكال 1 جوسكا 9، ensuite غادي نحسبو الفاكتوريال تاعنا، نافيشو الفاكتوريال تاع 9، وهنايا اش غادي نديرو ناجوتو الفاكتوريال تاع 9 للريزولتا تاعنا الاس تاعنا اللي راه فيها ديجا الفاكتوريال تاع 5 بلس الفاكتوريال تاع 9. وغير باش اورغانيزي البروغرام تاعي واش غندير هنايا، غادي ندير برينت اف الريزولتا تاعي اللي هو نكتبوه كيما هكا كوبيي ايكال pourcentage دي، ونحطوه هنايا لا فالور تاع الاس تاعنا. فوالا دونك اس ايتيكال 5 فاكتوريال، هادي غادي افشن هاد لو ميساج، وانسويت غادي روبلاسي لا بارتي هادي pourcentage دي بار لا فالور دو لا فاريابل اس، ندير بوان فيرغول جوست هنايا باش نكونو متاكدين من هذاك اش غادي نكتبو هنايا، نكتبو له 9 فاكتوريال ايتيكال، فوالا هنايا غندير 7 فاكتوريال ايتيكال. هنايا اش غادي نديرو هنا غلطنا كنترول اكس فوالا، وهنايا غادي نعاودو تاني 5 فاكتوريال ايتيكال، كاين غير حاجه بسيطه من قبل، اش غادي نديرو، غادي توجور نديرو دي سلاش ان باش نديرو دي سولين باش نيفيتو لي ميساج تاعنا ميكونوش في لا ميم لين صافي. le dernier message تاعنا بصح معليش نزيد دي سلاش ان. دونك ابخي ليكزيكسيون اش غادي ندير، غادي نكليكي على هاد لو بوطون هنايا بويلد اند ران، او بيان غادي نكليك هنايا بويلد وندير بويلد اند ران، فوق راني دروك راني في لو كود بلوك داكور، او بيان ندير اف 9 بيسك راني ندير اونجستري هنايا ندير اف 9، غادي يدير لي بوز، غادي ندير ديريكتومون بويلد اند ران، هاو لي افشل لي ريزولتا تاعي. واش غادي هنايا 5 فاكتوريال égale à 120, 7 factoriel égale à 5040 et 9 factoriel égale à 362 860 880 ولا صوم تاعهم ها هي وين صحيح. راكم تشوفوا بلي البروغرام تاعنا ولا لونسون تاع هاد لي انستركسيون راه يتعاود بليزيور فوا، هاي لا بروميير فوا سوف كو هنا لا فالور كانت 5، تعاود لا دوزيام فوا لا فالور هنايا كانت 7، اونسويت تعاود لا تروازيام فوا ولا فالور هنايا كانت 9 صحيح. البروغرام تاعي راه كبير بزاف وراه ماراش يعني كبرته بزاف وبلا فايده تقريبا داكور. دونك شي يقول لك هنا في الانفورماتيك يقول لك pour une bonne conception d'un algorithme il est toujours préférable de décomposer le problème en mini blocs ou bien à des tâches indépendantes ou bien à des modules. نقسموا الالغوريثم تاعنا à des sous-algorithmes، نديرو ان سيل الغوريثم ونعيطو له على حسب لي بزوا تاعنا صحيح. دونك اوليو هنايا باش ندير فاكتوريال تاع 5 انسويت فاكتوريال تاع 7 انسويت فاكتوريال تاع 9، اش غادي ندير، غادي نديفيني فونكسيون ولا اون بروسيدور ولا اون تو كا ان ميني ان سوز الغوريثم اللي غادي يدير لي هذا الكالكول، ومن بعد نعيط له هنايا اونطون دو فوا يعني على حسب لي بزوا تاعي داكور. دونك اش غادي ندير هنا قبل لا فونكسيون معي، اش غادي ندير هنايا غادي نديكلاري اون فاريابل ولا اون تو ديكا غادي نديكلاري كوم سي جو ديكلاري فاريابل، هنايا غادي نديكلاري اون فونكسيون ياك، غادي نسميها انايا فاكتوريال هاد لا فونكسيون اش غادي ندير نعطيها انايا فالور وترجع لي اون فالور، سي بور سا درت انت فاكتوريال ومن بعد هنايا غادي نعطيها انت اكس، نسميها اكس هنا الانتيريور صاي. لا فونكسيون هادي واش قلنا ان ميني ولا ان سوز الغوريثم، صافي دير ان انسومبل دانستركسيون، صافي دير هاد الانسومبل دانستركسيون لونغاج سي ولا اون الغوريثميك لازم يكون ديليميتي باغ بيجين ولا اند سا ديبون لونغاج دو بروغراماسيون. ولا هنايا كيما هنايا راني في السي ندير اكولات اوفرونت اكولات فيرمونت. على فان دو الالغوريثم تاعي
جو دوا روتورني اون فالور. شنو الفالور تاعي هذه؟ هي اف، ولا نسميها هنايا فاكت. صحيح، نسميها اف باسي، نسموها اف ديريكتومون. صحيح، باش نسهلو روحنا الخدمه. دونك في لافان اش غادي يدير؟ غادي يرجع لي اون فالور. شوف هنايا اش درنا، كتبنا انت من بعد لو نون تاع لا فونكسيون تاعنا. هنا دوك كنا في لي فونكسيون. int ça veut dire quoi? Ça veut dire la valeur retournée par la fonction. انا اش ندير؟ غادي نعيط لا فونكسيون تاعي هي va retourner une valeur. صحيح، لو تيب تاع لا فالور تاعي هو هذا اونتي. صحيح، وهنايا اونتر لي بارونتيز غنسميهم هنا لي بارامتر. صحيح، لي بارامتر بريز par la fonction. صحيح، لا فونكسيون هنايا غادي نعطيها ان اوتي وترجع لي هي ان اوتي. سي بون. لداخل اش غادي ندير هنايا؟ غادي نعاود هاد لي زانستركسيون كوبيهم كيما راهم. اش غادي ندير هنايا؟ فوالا، كونترول سي كونترول في. اش غادي ندير هنا؟ نبدلو لو نون تاع لا فاريابل هادي اف ا. اش غادي ندير؟ فور اي ايكال 1 فور اي ايكال 1 ا 5 ماشي ا 5 ا اكس. اكس هي لا فالور اللي غادي يعطيها لنا لو بروغرام برينسيبال. مانقولوش لوتيليزاتور، مي هو سي لو بروغرام برينسيبال ولا سي ان اوتر بروغرام كي فا فيغ ا لا فونكسيون تاعنا اللي هي لا فونكسيون اف. واش غادي نكتب؟ اف ا لازم نديكلاريها الاولى انت اف ا ايكال 1 initialiser à 1 et le compteur تاعنا اللي هو i. صحيح، لو اي هذا ولو اي هذا ils sont indépendants. صحيح، علاش؟ باسكو هاد لو اي راه كلي راني مديكلاري فيه ان اوتر بروغرام ما يشوفوش بعضهم. سي بون. دونك اش غادي ندير هنايا؟ ولي باش ندير كاع هادو كاع هاد الحسابات غادي نسيبريميهم كاع، نخلي غير الاس تاعي اللي هي لافان. اش غادي ندير؟ نقلع الاي هادي، نخلي غير الاس هنايا انت اس وصوا زيرو. صحيح، نقلعو هاد اس وصوا زيرو. اش غادي ندير؟ اس ايكال كوا؟ ايكال فاكتوريال. ها هو اللي خرجها لي اوتوماتيكمون في لوطوكومبليسيون. فاكتوريال دو كوا؟ دو 5. هنا البروغرام تاعي اش غادي يدير؟ غادي يعيط الفاكتوريال دو 5 لداخل، غادي ديكلاري اون فاريابل سميها اف ا. سي اون فاريابل طومبوريل تبدا من ليكزيكسيون هنا ديبي تاع ليكزيكسيون حتى لا فان تاع ليكزيكسيون تكمل. صحيح، واش غادي يصرا؟ انت اف ا انيسياليزيها ا 1 ولا فاريابل اي. اونسويت غادي يدير لا بوك تاعنا pour i reçoit 1 jusqu'à x. Le x تاعنا هنايا هو 5 et plus faire fa reçoit fa fois i. À la fin, retourner la valeur qui se trouve à fa. صحيح، دونك هنا اش غادي يرجع لنا؟ غادي يرجع لنا قيمه تكون في اف ا. القيمه اللي تكون في اف ا هي اللي هو لو ريزولتا تاعنا اللي هو الفاكتوريال تاعنا. صحيح، ensuite factoriel 5 plus factoriel de 7 plus factoriel de 9. نشوف ولا اسكو غادي يعطينا الريزولتا. معليش قبلها اش غادي نديرو هنايا؟ غادي نديرو برينت اف. معليش غادي يعطينا دير دي كالكول. غادي يكالكولي بليزيور فوا. غادي يكالكولي هنا في فاكتوريال دو 5 بليزيور دو فوا، ensuite فاكتوريال دو 7 دو فوا، ensuite فاكتوريال de 9 deux fois, mais c'est juste pour avoir une idée sur ce qu'on est en train de faire. Donc on a dire pourcentage d, printf, pourcentage d, anti-slash n, virgule, factoriel de 5. Je vais afficher normalement, je vais afficher le factoriel de 5. On a les mêmes instructions. Factoriel de 7, virgule, ensuite printf factoriel pourcentage de d, factoriel de غادي afficher factoriel de 7, factoriel de 5, de 7 et de 9. ensuite غادي afficher après l'exécution تاع les instructions غادي afficher l'addition تاعها. صحيح، نديرو ليكزيكسيون تاع البروغرام تاعنا. بيسك البروغرام تاعنا راح اكزيكيتا. ها هما لي ريزولطا اللي كانوا عندنا من قبل.
هادو هما لي ريزولطا اللي كانوا عندنا من قبل. بالبلان تاعنا هذا نعاودو اكزيكيتو من جديد نشوفو لي ريزولطا اللي غادي يعطيهم لنا. هنا شدنا برينت اف pourcentage دي فاكتوريال دو 5 برينت اف نعاودو من جديد ويلد فوالا هما لي ريزولطا اللي عطاهم لنا. دونك فاكتوريال دو 5 اللي هو 120 كيما تلاقينا قبيله، فاكتوريال دو 7 اللي هو 5040، ensuite à la fin الفاكتوريال دو 9 اللي هو 362880. وها هو لي ريزولطا تاعنا. دونك او ليو باش ندير انايا بليزيور انستركسيون زعما دي انستركسيون نعاودهم بليزيور فوا، اش ندير؟ نديفيني هذاك لونسومبل دي انستركسيون dans un mini bloc ou dans un sous-algorithme qui s'appelle le cas تاعنا هنايا fonction. Oui, je fais appel à cette fonction autant de fois que je veux. صحيح على حسب لي بيزوان تاعي هنايا. داكور. دونك هاد لا فونكسيون عندها un nom, عندها un type de retour. À la fin, elle doit avoir had l'instruction return et elle doit retourner une valeur du même type dans la déclaration. Et elle peut avoir de 0 à n paramètres en entrée. هادو سميناهم دي paramètres en entrée اللي نعطيهم لها حنايا. يقد ما يكونش عندها دي paramètres كوم يقد يكون عندها دي paramètres. سي بون في لو كا تاعنا هنايا احتاجينا دي paramètres عطيناها ان نوتي دو تيب اكس، يقد يكون عندنا ريال، يقد يكون عندنا دو ريال، يقد يكون عندنا نوتي ان ريال اتسيتيرا، يقد ما يكونش عندنا كاع. داكور. لي فاريابل هادو اللي نديكلارو لهم الداخل هنايا نسموهم دي فاريابل لوكال. صاي نعاودو نرجعو لي ديفينيسيون اللي كنا نحكو عليهم. دونك شنو قلنا حنايا؟ قلنا هي فونكسيون. سي كوا اون فونكسيون؟ اون فونكسيون définition. Une fonction est une tâche qui réalise un calcul non élémentaire et qui produit une valeur unique. ترجع لنا قيمة واحدة برك، ما ترجع لنا زوج قيم. سي بون؟ صحيح؟ يعني ترجع لنا قيمة واحدة. قاعدة هذيك القيمة يعني ترجع لنا يا إما ريال يا إما أونتي إتسيتيرا. صحيح؟ دونك سي اون فونكسيون. صحيح؟ ولا هي اون تاش كي réalise un calcul. réalise un calcul selon le besoin تاعي. C'est un bloc d'instructions. C'est un ensemble d'instructions qui va être à l'intérieur. C'est bon? Et qui va produire une valeur unique. C'est bon? D'accord? هذا هو l'exemple تاعنا. نحبسو هنايا ونكملو في l'autre vidéo إن شاء الله. السلام عليكم.